كده لان امها في المستشفى وحالتها خطيره جدا ومحتاجه كمان عمليه ضروري، وللاسف هي مش بيبقى معاها ثمن العمليه. وفي الوقت ده في شاب اسمه لي بيعدي من جنبها وبيشوفها وهي قاعده تعيط على الارض، وبنعرف ان جدته تعبانه وعايزاه يتجوز في اسرع وقت ممكن. وبمجرد ما بيشوف اللوحه المقطوعه اللي مع سو بيقول بس خلاص هي دي فرصتي، هي عايزه فلوس وانا عايز عروسه، وبيروح لها وبيتفق معاها على الجواز وبياخدها بسرعه وبيوثقوا جوازهم. وبعدها بيدي لها الفلوس وبيقول لها انا كده اخدت عقد الجواز اللي هراضي بيه جدتي، ودلوقتي عايزك تختفي وما تظهريش تاني في حياتي الا وقت الطلاق. وبيتفق معاها انه ينفصل عنها بعد سنه من دلوقتي، فبتفرح لانها كده كده ما كانتش عايزه تتجوز بالشكل ده. المهم ان بعد سنه بيتقابلوا صدفه ولكنهم مش بيتعرفوا على بعض، وكل واحد بيكمل في طريقه ومحدش منهم بيفتكر التاني، وده لانهم ما شافوش بعض غير مره واحده. وبعد كده سو بتروح لشغلها وبتبقى شغاله في محل ملابس مشهور جدا، وبتتخانق معاها المديره بتاعتها علشان اتاخرت. واثناء ما المديره بتهزقها بتيجي ست عجوزه وبتفتكر المديره ان الست دي فقيره وبتقلل منها وبتبقى هتطردها، ولكن سو بتدافع عن الست دي. وبيتصدم الكل لما بيكتشفوا ان الست اللي المديره قللت منها بتبقى ست غنيه جدا ومعاها فيزا عليها اكتر من 10 مليار. فبتتوتر المديره ومش بتبقى عارفه ازاي تصلح اللي عملته، ولكن الست الغنيه مش بتهتم بيها وبتتكلم مع سو وبتشكرها انها دفعت عنها بالرغم من انها ما كانتش تعرف انها غنيه، وبتقرر تكافئها وتشغلها في الشركه بمرتب خيالي ما تحلمش بيه. فبتفرح سو وبتبقى مش مصدقه نفسها. وبعد كده بنشوف الست دي وهي بتتكلم مع لي وبتتخانق معاه على طريقه حياته اللي كلها شرب، بالرغم ان ده مأثر على صحته جدا. وبنعرف ان الست دي تبقى جدة لي، وبتعرفه انها قابلت بنت لطيفه وشغلتها في الشركه ومن بكره هتروح له تستلم الشغل، وبتوري له الورق اللي اخدته من سو وفيه البيانات بتاعتها. واول ما بيشوف الاسم بيحس انه شافه قبل كده، وبعدها بيتصل بيها علشان تيجي تستلم الشغل زي ما جدته عايزه. وبمجرد ما بيتصل بسو بتبقى في قمه سعادتها وبتتحمس للشغل جدا. وفي تاني يوم بتروح تستلم الشغل هي متحمسه قوي، ولكن اول ما بتشوف لي بتفتكر انها خبطت فيه قبل كده وبتخاف انه يطردها، ولكنه بيفاجئها وبيقبل يشغلها معاه، بالرغم من ان واحده من اللي شغالين معاه بتبقى معترض على سو علشان هي مش معاها شهاده جامعيه. وبعدها لي بيتصرف بشكل غريب وبيتفق مع سو انه يعينها، ولكن لو قدرت تشرب كميات كبيره من المشروب فبتصدمه سو وبتقدر تشرب الكميات كلها بسهوله، ومش بيبقى ليه مصدق اللي شافه ده فبيضطر يشغلها على طول. وبعدها بيتكلم مع جيانج ودي البنت اللي كانت رافضه تعين سو علشان مش معاها شهاده جامعيه، وبتتضايق من ان سو اتقبلت وبتقرر تطفشها من الشركه. وبعدها ليه بيبعت لسو علشان تيجي ويمشوا في اجراءات الطلاق، ومش بيبقى عارف انها نفس البنت اللي عينها الصبح في الشركه. وفي تاني يوم بيبقى في حفله تبع الشغل وبتروح سو مع لي، وده لانه خلاها السكرتيره بتاعته. وبمجرد ما بتدخل الحفله بتجذب الانتباه ليها، وبتتفاجئ سو ان رجال الاعمال اللي موجودين في الحفله بيحاولوا يقربوا منها، وفي واحد منهم بيعرض عليها انها ترتبط بيه وفي المقابل هيديلها فلوس كتيره. فبتتضايق سو من عرضه لانه حرفيا بيعاملها على انها مجرد سلعه هيشتريها، ولما بتزعق له بيتعصب عليها وبيبقى عايز يضربها بالقلم، ولكن لي بيجي وبيمنعه. وهنا بقى رجل الاعمال بيتجنن لان لي قلل منه علشان حته موظفه، وبيقرر يهينه زي ما اهانه، وبيهدده انه هينهي الشغل اللي بينهم لو رفض يشرب كل كميه المشروب اللي موجوده في الحفله. وبما ان سو هي سبب المشكله بتقرر انها تساعد لي، وبتتفق مع رجل الاعمال انها هي اللي تشرب المشروب كله، وبتصدم الكل وبتشرب الكميه كلها، وبعدها بتدوخ جامد بسبب الكميه اللي شربتها. وبيحس لي بالذنب علشان وصلت للمرحله دي علشان تساعده، وبيقرر يوصلها لبيتها علشان يبقى مطمن عليها. ولكن وهما في الطريق سو بتتصرف بشكل غريب جدا ومش بتبقى عارفه تسيطر على تصرفاتها، وعلشان كده لي بيربطها بالحبل ومش بيفكها الا لما بتفضل تعيط. وبعد كده بيوصلها للبيت وبيمشي وبيسيبها. وتاني يوم بتروح سو للشركه وبتتفاجئ ان جيانج بتتكلم علشان تتخانق معاها، وبتبقى متضايقه ان لي اخد سو معاه للحفله، خصوصا انه كان بياخدها هي معاه للحفلات، والوضع ما اتغيرش الا بعد ظهور سو. فبتضربها بعصبيه وبتخلي زمايلها يساعدوها في ضربها. وهنا بقى لي بيوصل وبيتخانق مع جيانج، فبتكذب وبتقول له ان سو هي اللي بتعمل مشاكل وانها مش مناسبه للشركه ولازم تطرد. وبتبقى مفكره ان لي هيسمع كلامها هي علشان موظفه قديمه وسو لسه جديده، ولكنه بيصدمها وبيقف في صف سو وبيحرجها قدام الكل، وبسبب كده كرهها لسو بيزيد. وفي تاني يوم بتتورط سو في مشكله، وده بسبب ان جيانج بتخليها تطفي الجهاز وهو بيحمل شغل مهم، وبتيجي قدام الكل وبتنكر ان هي اللي قالت لها تطفي الجهاز. وبسبب اللي حصل المديره بتاعتهم بتقرر تطرد سو ومش بتصدق خالص انها بريئه، ولكن لي بيتدخل في الموضوع وبيبقى ذكي وبيقرر يدور على الحقيقه قبل ما يطرد سو. فبيراجع كاميرات المراقبه بالرغم من ان جيانج بتحاول تقنعه انه مراجعه الكاميرات ملهاش اي لازمه. وبمجرد ما بيشوف تسجيل الكاميرات بيكتشف ان سو صادقه، وبيتصدم لي في جيانج اللي كان شايفها مثال للموظفه المثاليه، وبيقرر يعاقبها على كل اللي عملته وبيقلل من منصبها في الشركه وبتبقى زيها زي اي موظفه عاديه. وبعد الموقف ده جيانج بتتعهد بينها وبين نفسها انها لازم تنتقم من سو. وبعد كام يوم لي بيروح للعنوان بتاع سو اللي كان اخده منها من سنه، وبيكون واخد معاه هدايا زي ما جدته طلبت منه. وبالرغم من انه عايز يطلقها الا ان جدته كانت عايزاه يديلها فرصه تانية يمكن جوازهم يكمل، ولكن لما بيخبط على العنوان اللي معاه بيطلع راجل، فبيفتكر ان سو ارتبطت بحد تاني وهم لسه ما انهوش جوازهم، وبيمشي وهو متعصب من غير ما يعرف انه خبط على الشقه الغلط. وهو نازل بيشوف سو وهي بتكب الزباله وبتستغرب من وجوده وبتساله بيعمل ايه هنا، فبيديلها الهدايا وبيمشي وهو متعصب. وسو مش بتهتم وبتفرح بالهدايا جدا.
وتاني يوم سو بتلاحظ ان جيانج والمديره مستقصدينها وعايزين يتخانقوا معاها، ولكنها مش بتهتم وبتركز في شغلها وبترهق نفسها في الشغل لدرجه ان لي لما بيشوفها بيلاقيها خلاص فصلت وبتكون مش قادره تقف وقريبه انها تفقد الوعي. وبيفهم لي ان اللي حصل ده بسبب انها ارهقت بزياده في الشغل، فبياخدها بسرعه على المستشفى وبيفضل قاعد جنبها. ولكن حتى وهي في المستشفى مش بترحم نفسها وبتكمل شغل ومش بتسيب اللابتوب من ايديها الا لما بتخلص كل الشغل اللي معاها. وبعد كده بتيجي ام سو علشان تطمن عليها وبتتفاجئ لما بتشوف لي معاها وبتسالها هو مين ده. فبيتوتر لي وبيقول لها انه صاحب الشركه اللي بنتها شغاله فيها، وبيحاول يشرح لها انه فضل معاها في المستشفى علشان مصلحه الشغل ومش علشان مهتم بيها خالص. ولكن ام سو بتحس ان اهتمامه مش عادي وبتستنى لحد ما يمشي، وبتنصح سو انها تبعد عنه لانهم مختلفين عن بعض ومستحيل شخص غني زيه يتجوز واحده فقيره زيها. وبعد كده سو بترجع الشركه وبتبقى متحمسه جدا علشان هتسلم الشغل اللي تعبت فيه وهتثبت للكل انها موظفه شاطره. ولكن بتحصل حاجه ما كانتش متوقعه، وجيانج والمديره بيعملوا خطه ضدها وبيحبسوها علشان يضيعوا عليها وقت تسليم الشغل، ويقولوا بقى انها اتاخرت وما خلصتش الشغل في ميعاده. وبيروحوا الاجتماع وهم مبسوطين ومفكرين انهم انتصروا على سو، ولكنها بتصدمهم وبتدخل الاجتماع وراهم على طول، وبيفضلوا يبصوا لها وهم مصدومين ومش فاهمين ده حصل ازاي. وبتتكلم سو بثقه وبتقول لهم مش هتنتصروا عليا بسهوله. وبيطلع ان مساعد لي سمعها وهي بتخبط وفتح لها الباب وبتقدم الشغل اللي خلصته. وبيعرف لي ان جيانج والمديره كانوا عاملين خطه ضدها، فبيتعصب جدا وبيعاقب المديره وبيطردها من الشركه. ولكنه مش بيطرد جيانج وده لانها بقالها سنين شغاله معاه ووجودها مهم جدا، ولكن بيقرر يضايقها وعلشان كده بيرقي سو. ولما جيانج بتعترض بيزعق لها قدام الكل، فبتتعصب اكتر وحقدها بيزيد على سو. وبعد كام يوم لي بيروح حفله مهمه جدا وبيتصدم لما بيشوف ابوه واخوه، وبنعرف ان في مشاكل كبيره بينهم. ابوه مش بيحبه وده لانه بيفضل اخوه عنه، وطول الوقت بيعامل اخوه على انه الابن المدلل، في حين بيعامل لي بقسوه. وبمجرد ما ابوه بيشوفه بيقول له بعصبيه اهلا بالابن العاق اللي ساب الشغل معايا وراح اسس شركه خاصه بيه. وبيكمل وبيقول له مهما تعمل هتفضل فاشل ومفيش اي حاجه ابدا هتغير فشلك. وهنا سو بتتدخل وبتقول له مفيش حد هنا فاشل غيرك انت وابنك المدلل، وعمركم ابدا ما هتوصلوا للنجاح اللي وصلوا ليه. وساعتها ابوه بيتجنن وبينادي حراس الامن وبيحاول يخرجها بالقوه كمان، ولكن لي بيرفض وبيقول له لو حد هيمشي هيبقى انتوا. فاخو لي بيتعصب وبيهدده وبيقول له انه هيندمه على اللي بيعمله ده. وبعد كده بياخد ابوه وبيمشوا، ولي مش بيهتم وبيطلب من سو ما تتدخلش تاني في مشاكله علشان مش عايز يورطها معاه. ولكن سو بيبقى عندها فضول تعرف سبب الكره اللي بينه وبين ابوه. وبعد ما لي بيمشي بتتكلم مع مساعده وبيحكي لها ان ابوه اتخلى عنه وسابه لجدته تربيه واتجوز واحده تانية وخلف ابنه التاني ودلعه وتجاهل لي تماما. وعاش لي طول عمره حاسس بالظلم، وعلشان كده اول ما كبر ساب اسم ابوه وعمل شركته بنفسه. وسو بتتصدم وما كانتش متخيله ان حياته صعبه قوي كده. وفي اللحظه دي لي بيجي وبيسالهم بيتكلموا في ايه، فبيتوتر المساعد وبيقول له انهم بيتكلموا بخصوص الشغل. وبعدها بلحظات المساعد بيجي يجري وبيبلغ لي ان جدته جالها نوبه قلبيه. وفي اللحظه دي لي بيتحرك بسرعه وبيروح على المستشفى، وفي الطريق بيعرف من المساعد ان ابوه كان عايز يكتب كل املاك العيله باسم ابنه ومراته الثانيه. ولما الجده عرفت الخبر ما استحملتش، وبسبب كده للاسف جالها نوبه قلبيه. وبيتجنن لي من اللي بيعرفه بيروح للمستشفى وبيتخانق مع ابوه اللي بيبقى موجود هناك وقلقان جدا على الجده. وبيزعق له ليه وبيقول له هو انت بعد ما وصلتها للحاله دي لسه فاكر انها امك وجاي كمان تقلق عليها؟ على فكره لو حصل لها اي حاجه انا مش هسيبك عايش. وفي الوقت ده اخو لي بيبعده عن ابوه وبيتخانق مع لي لانه بيتكلم مع ابوه بالطريقه دي، وبيقول له ما تنساش انها جدتي زي ما هي جدتك واكيد كلنا قلقانين عليها. وهنا بقى لي بيفقد اعصابه وبيقول له بص يا مدلل انت، انا اصلا مستحملك من زمان ولو قلت كلمه واحده هفقد اعصابي حالا وهخلص عليك. وفي اللحظه دي ابو لي بيزعق له وكالعاده بيدافع عن ابنه المدلل، فبيحس لي بالظلم وبيفقد اعصابه وبيضرب اخوه وبيبقى ناوي كمان يكسر عظمه. ولكن في اللحظه دي الدكتور بيطلع وبيقول لهم ان حاله الجده بقت مستقره، ولكنهم لازم يحافظوا على حالتها النفسيه ومحدش يضايقها علشان ما تتعبش مره تانية. وهنا بقى لي بيقرر يتجاهل اخوه ويروح يطمن على جدته، بس سو بتعمل الواجب وبتدوس على رجل اخو لي وبتتظاهر انها داست عليها بالغلط وبتطلع تجري وهي بتضحك عليه. وبعد كام يوم سو بتبقى موجوده في المكان اللي اخو لي سهران فيه مع صحابه، وبتتصدم لما بتسمعه وهو بيتكلم مع صحابه بكل شر وبيقول لهم ابويا اللهبل مفكر ان انا بحبه، ولكن في الحقيقه هو ما بيفرقش معايا خالص وكل الموضوع ان انا بعامله كويس علشان استحوذ على فلوسه. بس عموما يعني انا خلاص ما بقتش قادر استحمل، وعلشان كده قررت اخلص عليه وبدلت البرشام بتاعه ببرشام تاني هيخلص عليه اول ما ياخده. ومش بتبقى سو مستوعبه ان في ابن حقير للدرجه دي، وبتقرر تروح تعرف ليه اللي حصل. ولكن وهي ماشيه بتعمل صوت وكان اخو ليه هيكتشف وجودها، ولكنها بتقلد صوت القطه وبتقنعه ان في قطه بره. وبعدها بتروح تجري على ليه باقصى سرعتها وبتحكي له كل اللي سمعته وبتقول له لازم تنقذ ابوك، وحتى لو في مشاكل بينكم فهو في الاول وفي الاخر ابوك برضه. فبيقتنع ليه بكلامها وبيروح معاها لبيت ابوه، ولكنه لما بيوصل بيبقى خلاص الوقت اتاخر وابوه اخذ البرشام اللي اخوه القذر حطه وسط العلاج. وبيتصدم ليه لما بيشوف ابوه وهو فاقد الوعي ومرمي على الارض، فبينقله بسرعه للمستشفى. وهو في المستشفى ابنه التاني بيجي وبيمثل انه منهار وحزين على اللي حصل لابوه وبيقعد يعيط علشان يعني ما يخليش حد يشك فيه ويفكروه انه زعلان على ابوه بجد، ومش بيبقى متوقع ان ليه عارف حقيقته. فبيضربه بعصبيه وبيقول له بلاش تعيش الدور قوي كده، انا عارف ان انت السبب في اللي حصل لابويا. وهنا بقى اخو ليه بيقرر يظهر على حقيقته، واول ما الدكتور بيقول له ان حاله ابوه صعبه وعلى الاغلب هيموت بيقعد يضحك وهو في قمه
قمه سعادته، وبيتكلم مع لي بكل برود وبيقول له ان ابوه يستاهل اللي حصل له، وده لانه ما كتبلهوش كل ثروته زي ما هو وعده. وفي الوقت ده ابو لي بيفوق وبيتصدم لما بيسمع كلام ابنه وبيكتشف حقيقته وان كل ده كان بيمثل عليه الحب، وساعتها بيضربه وهو متعصب وبيقول له ان من النهارده ما بقاش ابنه خلاص. وفي اللحظه دي ابنه بيرتبك لانه لو خسر ابوه هيبقى خسر كل حاجه، فبيحاول يستعطف ابوه وبيقول له انا عملت كده بسبب كلام صحابي وضغطهم عليا، ولكن في الحقيقه انا ما كنتش عايز اذيك، انا بحبك. وبيترجاه كمان كتير قوي علشان يسامحه، فبيقول له ابوه انا مش غبي علشان اتخدع مرتين، وبيزقه بعيد عنه وبيتصل بالمحامي بتاعه وبيقول له انه عايز يكتب جميع ممتلكاته باسم ليه، وبيخلي المساعد بتاعه يطلع ابنه بره، فبينهار وبيقول له ان من جواه بيتمنى لو كان مات بجد، وده لان عمره ما حبه قبل كده. فبيتجاهل ابوه كلامه وبيبص ليه وهو حزين وبيقول له اتمنى ان انت تسامحني، انا كنت غلطان وظلمتك كتير علشان خاطر ابني التاني اللي طلع في الاخر حقير. فبيقول له ليه للاسف انا مش هقدر اسامحك، وحتى لو كتبت كل املاكك باسمي ده مش هيمسح ظلمك ليا سنين طويله. وبياخد سو وبيمشي وبيسيب ابوه وهو حزين، وبعدها بنشوف ليه وهو بيتكلم مع المساعد بتاعه وبنعرف انه معجب بسو، ولكنه بيقرر يبعد عنها، وده لانه بيبقى عارف انها متجوزه ولكنه ما يعرفش ان هو الشخص اللي متجوزاه. وبعد كام يوم سو بتتفاجئ لما بتلاقي ابو ليه بيقابلها وبيتكلم معاها وبيقول لها انا دورت كتير علشان اعرف مين البنت اللي ليه اتجوزها، وما كنتش متوقع ان البنت دي تطلع انتي، بس بصراحه انا مبسوط قوي لانك مناسبه لابني جدا. وهنا بقى سو بتحس انها مش فاهمه اي حاجه خالص، وبتقول لابو ليه انه اكيد غلطان لانها ما اتجوزتش ليه، وكل الموضوع انها بس شغاله عنده. وبيفتكر ابو ليه انها بتقول كده علشان لسه زعلانه منه، فمش بيهتم بكلامها وبيديلها مبلغ كبير وبيقول لها ان ده هديه منه ليها، وده لانه عايز يعوض ليه، واحسن تعويض انه يعامل مراته بشكل حلو. وبيقعد يكلمها كمان عن حبه الكبير قوي ليه. وفي اللحظه دي بيجي ليه وبيشوف ابوها بيتكلم مع سو، فبيتخانق معاه وبيقول له لو مفكر ان انت هتستخدم سو علشان تقنعني اسامحك فانت غلطان، لان في الاول وفي الاخر هي مجرد موظفه. وبيسيبه وبيمشي وهو متعصب، فبتروح سو وراه وبتحاول تهديه ولكنه بيبقى متعصب قوي وبيشوف انها بتتآمر ضده. وتاني يوم بنشوف الجده وهي قاعده تفكر في سو وبتبقى حباها خالص، وبنكتشف انها اصلا معاها صوره من عقد الجواز بتاع ليه، وعارفه ان البنت اللي ليه اتجوزها هي نفسها سو. وفجاه سو بتقطع تفكيرها وبتقول لها انها اتلسعت وهي بتطبخ، فبيضحك ابو ليه عليها وبيقول لها ان كلهم جيل متدلع. وبنعرف ان ابو ليه اتصالح مع امه وحاليا بيحط خطه علشان يصالحوه على ليه، وبيبقى ابو ليه حابب انه يطبخ لليه بنفسه وبتساعده كمان سو في المطبخ. وبعد ما بيخلصوا اكل ليه بيقعد ياكل من الاكل ده وبيكون من غير ما يعرف ان ابوه هو اللي عمله، وده لان ابوه بيستخبى علشان ما يشوفوش، ولكنه بيبقى حاسس ان الاكل النهارده مختلف عن كل يوم. وفجاه بيشوف ابوه وهو بيتسحب وبيطلع بره، وهنا بقى بيعرف ان طعم الاكل مختلف لان ابوه هو اللي عمل الاكل النهارده. وبيفتكر كلام ابوه عنه وقت ما كان قاعد مع سو، وبيبدا يحس ان ابوه بيحبه بجد وبيقرر انه يسامحه ويبدا معاه بدايه جديده. في الوقت ده بنشوف جيانج وبتبقى منهاره، وده لان سو دمرت خطتها لما قربت من ليه، وبنعرف انها كانت مخططه تتجوز ليه وتتحول من مجرد موظفه لمرات صاحب الشركه. واثناء ما هي منهاره بيجي لها اتصال من اخو ليه وبيقول لها انا عارف ان انت بتحبي ليه وكنت بتخططي علشان تتجوزيه، ولكنه في النهايه ما عبركيش يا قطه، وكمان كان بيقلل منك علشان خاطر سو. وانا دلوقتي بتصل بيكي علشان اعرض عليكي ان انت تتعاوني معايا وندمر ليه، بما يعني انه دلوقتي عدو مشترك لينا احنا الاثنين. وبمجرد ما جيانج بتسمع الكلام ده عيونها بتلمع بالشر وبتوافق تتحد مع اخو ليه وتندم ليه انه فضل سو عليها. وفي تاني يوم سو بتبقى مشغوله في الشغل وبتتفاجئ لما بتلاقي ليه بيقرب منها وبيعرفها ان هيبقى في حفله قريب جدا، وهي بقى هتحضر معاها الحفله دي لانها مهمه، وبيديلها فستان غالي قوي وبيعرفها انه اشترى الفستان ده مخصوص علشانها. وهنا بقى سو بتستغرب اهتمام ليه الزايد بيها وبتحس ان في حاجه غلط، واللي بيزود شكها هو ان ليه بيصمم انها تقيس الفستان علشان يشوفوا عليها قبل ما تحضر بيه الحفله. واول ما بيشوفوا عليها بيفضل يبص لها وهو مبهور من جمالها، وبتبقى عينيه فاتحه وواضح قوي انه بقى بيحبها وبيتعامل معاها بلطف زياده عن اللزوم، وبسبب كده بترتبك وبتبعد عنه. ولما بيجي وقت الحفله بتروح معاه، واول ما بتدخل الحفله بتجذب الانظار ليها والكل بيتكلم عن جمالها، ولكنها بتبقى مركزه مع ليه وبس، وشكلها هي كمان بتحبه ولكنها مخبيه. وبتتفاجئ لما بتكتشف ان الحفله دي حفله خيريه وبتتكرم على الانجازات الخيريه اللي عملتها بعد ما اشتغلت مع ليه، وبتبقى في قمه سعادتها لانها ما كانتش متوقعه ان حاجه زي دي تحصل معاها، وبتروح تستلم الجائزه وهي مش مصدقه نفسها. بس فجاه اخو ليه بيدخل هو وجيانج واللي بتتكلم وهي متعصبه وبتقول للكل ان سو مجرد نصابه وبتكذب، وبتقول ان سو بتتظاهر بانها بتعمل اعمال خيريه ولكنها في الحقيقه بتسرق الفلوس دي، وبعد ما بتسرقها بتتبرع بيها علشان تبان انها شخصيه كويسه وبتعمل اعمال خيريه، وبتستخدم اسم شركه ليه علشان محدش يشك فيها. وبيزود اخو ليه كلام على كلامها وبيقول ان ليه عارف كل حاجه وبيساعد سو في اللي بتعمله، وكل هدفه انه يبين ان شركته كويسه. وفي الوقت ده سو بتتكلم وبتحاول تقنع الكل ان جيانج كدابه وبتحاول تسوق سمعتها باي شكل. وفي الوقت ده بيجي الرؤساء بتوع الاماكن اللي سو اتبرعت ليها وبيعلنوا قدام الكل ان جيانج كدابه، وده لانهم كانوا بيتاكدوا من مصدر الفلوس قبل ما يقبلوا التبرعات. وبيتصدم اخو ليه من اللي حصل، فبيقول له ليه انا كنت متوقع ان انت تعمل حاجه زي كده، وعلشان كده سبقتك بخطوه واتفقت مع الناس دول انهم يجوا ويشهدوا بالحق. وهنا بقى اخوه بيتضايق اكتر وبيقول له ما تفكرش ان انت كده انتصرت عليا، كده كده انا مش هسيبك الا لما ادمر حياتك. فبيتكلم ليه بكل ثقه وبيقول له للاسف مش هتقعد كتير علشان تلحق تدمرني. وقبل ما يكمل كلامه
وبتدخل الشرطه، وبيطلع انه بلغ الشرطه ان جيانج واخوه بيحاولوا انهم يشوهوا سمعه سو، وطبعا دي جريمه القانون بيعاقب عليها، وعلشان كده بيتم القبض عليهم هما الاثنين. وبتنهار جيانج وبتتخانق مع اخو لي لانها كانت قاعده في حالها وهو اللي خلاها تعمل كده، واثناء ما هي بتتخانق معاه الشرطه بتسحبهم هما الاثنين بالقوه، وبمجرد ما بيمشوا الحفله بتكمل ولا كأن حاجه حصلت. وفجاه سو بتعلن ان دي اخر حفله هتحضرها مع لي، وده لانها خلاص قررت انها تستقيل من الشغل. فبيتصدم لي من كلامها وبيسالها ليه عايزه تستقيل، وبيعرض عليها انه يزود لها مرتبها. فبتنهار وبتقول له ان الموضوع ده مش موضوع فلوس وبس، ولكن الفكره انها بتحبه بالرغم من انها متجوزه وما ينفعش تحب حد تاني حتى لو ما كانتش شافت الشخص اللي متجوزاه الا مره واحده بس. وهنا بقى لي بيفاجئها مفاجاه عمرها، وبيقول لها انه كان بيدور على البنت اللي اتجوزها واكتشف ان البنت دي تبقى هي، وبيعرض للكل صوره توثيق الجواز، وبيعلن ساعتها ان سو تبقى مراته. وبتتصدم سو من اللي بتعرفه ده، ومش بتبقى مصدقه ان الشخص اللي متجوزاه كان قدامها طول الوقت وما قدرتش انها تتعرف عليه، وبتبقى في قمه سعادتها ان الشخص اللي بتحبه طلع هو نفسه جوزها، وبيقدم لها ليه هدايا كتير علشان يعبر لها عن حبه، وبيطلب ايديها للجواز مره تانية، ولكن المره دي هيتجوزها لانه بيحبها بجد. ولحد هنا بتنتهي احداث مسلسلنا النهارده. استنوني بقى في فيديوهات وملخصات جديده. سلام.